السلام عليكم. فيديو جديد، كنتمنى تكون احوالكم بخير. بالنسبه للابيزود الثانيه غادي نكملوا على الماتيير ديالنا اللي هي استراتيجي اندستريال. حبسنا في الاناليز اكسترن. كما قلنا عندنا جوج ديال لي تيب داناليز، الاناليز اكسترن و انترن، وكل وحده فيهم فيها plusieurs méthodes d'analyse. بالنسبة للاناليز externe غادي نشوفوا l'analyse ديال l'environnement général, l'analyse de l'industrie et l'analyse de l'offre et de la demande. على بركة الله نبداو بالاناليز ديال l'environnement général، واهم حاجه هي نعرفوا لا نوسيون ديال l'environnement et l'ensemble des facteurs extérieurs. يعني l'environnement كما كنعرفوا كيكون من l'externe à l'entreprise qui exerce une influence sur elle. يعني هاد l'environnement qui exerce لينا واحد l'influence على l'entreprise سواء d'une manière اللي هي direct ou indirect. يعني فاش كندويو على l'environnement هو اللي كيأثر لينا على l'entreprise. Elles sont à la fois des sources de contraintes et d'opportunités pour l'entreprise. يعني هنا فاش كندويو على l'environnement كندويو على شي حوايج اللي غادي يضروا l'entreprise كيتسموا des contraintes ولا des menaces، وشي حوايج اللي غادي ينفعوا l'entreprise واللي كتاكسبلواتيهم اللي كيتسموا des opportunités او لا des occasions d'affaires. Chaque entreprise ayant un environnement qui lui est propre et que celui-ci évolue en permanence. يعني كل entreprise كيكون عندها كل entreprise كتكون évolue إلا كانت كتاناليزي لينا هاد l'environnement. كما قلنا l'environnement de l'entreprise كيكون en externe، ولكن في الاكسترن كيكون عندنا تو سكي انترن و تو سكي اكسترن. يعني عندنا لونفيرونمون في الاكسترن ولكن كينقسم لونفيرونمون انترن و اكسترن. بالنسبه للانترن كيتسمى ايغالمون لو ميكرو انفيرونمون، و الاكسترن كيتسمى لو ماكرو. لو ميكرو كيكون كونترولابل سيتوي او كور دو فونكسيونمون دو لونتربريز. يعني راه كيكون جايها من الاكسترن و انترن ميكرو باش تفهموا مزيان، ولكن كتراقبوا ديك لونتربريز وكتقدر انها تاثر. يعني ممكن انه انا اكستر هنا في الانترن ديال لونفيرونمون كنهضر مثلا على لي كليون. ياك راه لي كليون ممكن ناثر على لي بيزوان ديالهم، ولكن فاش كندوي على لونفيرونمون اكسترن كيكونوا دي زيفينمون اللي هما ما كتقدرش لونتربريز انها تغياجي. يعني كيكونوا بارفوا مثلا واحد لو تو مثلا ديال la valeur des matières premières كيرتفع مثلا لو بري ديالهم. يعني في هذه الحاله راه انا ما غاديش نقدر نهبط في داك لو بري ولا ناثر عليه، شي حاجه اللي كتفرض عليا من لونفيرونمون اكسترن. اما لونفيرونمون انترن وي كيجينا من الاكسترن، ولكن لونتربريز تقدر انها تبدل لي بيزوان، تبدل من التفكير ديال لي فورنيسور، تنيغوسي معاهم باش يبرولونجيو لي هذاك لو ديلي. لي كليون نيغوسي معاهم باش انه ينقصوا ليها من داك لو ديلي ديال البيمون. بالنسبه لي كاركتيرستيك دو لونفيرونمون دو لونتربريز عندنا ثلاثه. عندنا الميكرو كما داجا شرحت لكم، كنحاولوا اننا كنديروا الرياكت. يعني كان انفلونسيو عليه، راه كنأثروا عليه، ولكن راه كي اكزercer لنا حتى هو واحد لو دوغري d'influence. Il est composé des acteurs intervenant dans l'entourage immédiat de l'entreprise بحال les fournisseurs, les clientèles, l'intermédiaire, etc. الماكرو انفيرونمون كيكون هذاك لونفيرونمون اكسترن، يعني داك لو كونتكست جلوبال اللي كيكونوا فيه بليزيور ديمونسيون اللي هما ديموغرافيك، تكنولوجيك، بوليتيكو ليغال، etc. بالنسبه الميزو environnement كيكون s'intéresse beaucoup plus les concurrents. يعني كيكون هذاك l'ensemble des acteurs qui par leurs décisions sont en mesure d'influencer spécifiquement les relations économiques dans un secteur, une branche, une filière. يعني كنكونوا مهتمين بداك لو سيكتور، داك البرانش، داك فيليير، وكنشوفوا les concurrents direct ديالنا.
الهدف ديالنا من هاد الاناليز اول حاجه هو نعرفوا هادوك لي ريغل دو جو او لي توندونس، ونعرفوا لو كونتكست جينيرال ديال لورغانيزاسيون. ثاني حاجه نعرفوا البرانسيپ، ونعرفوا لي زوكازيون يعني لي زوبورتونيتي، ونعرفوا لي موناس و لي كونترانت. ثالث حاجه لي زاتونت سوسيتال، يعني كنعرفوا ديك لونتربريز شنو هما لي زاتونت ديالها سوسيتال، سواء او نيفو ديال لي بارتنير ديالها لي اسوسيي ديالها، سواء او نيفو ديال لي زوبجيكتيف ديالها également. ونعرفوا الفونكسيونمون aussi ديال l'organisation. اول outil في الماكرو، في الاناليز ماكرو انفيرونمون ولا الاناليز اكسترن ولا لونفيرونمون اكسترن، حيتاش الاناليز اكسترن فيها لي دو كيما قلت لكم، كتسمى الاناليز بيستيل. كل لتر عنده واحد السينيفيكاسيون، بحال بي بوليتيك، او ايكونوميك، اس سوسيال، تي تكنولوجيك، او ايكولوجيك، ال ليغال. كما قلت لكم كل لتر عندها سينيفيكاسيون. بالنسبه للبوليتيك كتهتم لينا بالاستقرار غوفرنمونتال، لا ستابيليتي غوفرنمونتال. كتهتم لينا بلا بوليتيك فيسكال يعني او نيفو دامبو اي تاكس. كتهتم لينا بالتجاره اللي هي خارجيه. كتهتم لينا بلا برودكسيون سوسيال، الحمايه الاجتماعيه. ايكونوميك تهتم لينا باي حاجه عندها العلاقه بليفوليسيون ديال البي اي بي، الناتج الداخلي الخام. عندنا ليفوليسيون ايغالمون كتهتم لينا بلو تو دو شوماج، يعني شحال هو الدرجه ديالو، لو تو دانفلاسيون. كتهتم لينا بلا بوليتيك مونيتير، لو سيكل ايكونوميك. بالنسبه سوسيو كولتوريل كما كنعرفوا لا كولتور ديال لونتربريز كتشوف لا ديموغرافي ديالها، كتشوف واش هي لي شونجمون دو مود دو في ديالها، لي زاتيتود، لا كونسوميريزم. كتشوف نيفو ديدوكاسيون ايغالمون، حيت هاد لي زيليمون كاملين راه مهمين. ايغالمون لا تكنولوجيك، يعني كتشوف لو دابسوليسيون، واش لا تكنولوجي قداش كتطور. حيتاش الا ما كنعرفوش قداش كتطور لا تكنولوجي، راه حنا اون طونك اونتربريز غادي يفوتونا لي كونكورونس ديالنا، وغادي نختفيو حنا في المارشي، ما غاديش نبقاو كنبانو. حيتاش خصنا ديما نشوفوا داك التطور، حيتاش لا موندياليزاسيون راه كتطور بواحد الطريقه اللي هي تري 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 فيت. كنشوفوا لو ديفلوبمون ديال البوليتيك ريشيرش ديفلوبمون، كنشوفوا كيما قلت لو تو دابسوليسونس، لانفستيسمون بريفي ايتترا. بالنسبه للايكولوجي كنشوفوا دوك لي لوا اللي حطات ليطا، لي لوا سور لا بروتيكسيون ديال لونفيرونمون دي ديشي. كنشوفوا ديك الاستهلاك ديالنا ديال الانرجي ايتترا. بالنسبه لاخر حاجه غنشوفوا ليغال كنشوفوا فيها لي لوا على المونوبول، الاحتكار. وكنشوفوا حتى لي دوا دو طرافاي، ليجيسلاسيون دو لا سونتي، ولي نورم دو سيكوريتي. هنا كنشوفوا هادوك لي نورم اللي كتوفرهم ليطا لي زونتربريز ولي زورغانيزاسيون جينيرال. بالنسبه للموديل بيستيل هو واحد الموديل اللي كيعطينا لي زوتي اللي كتخلينا انو نيفاليو هادوك لي فورس ديال لونفيرونمون جينيرال اللي كتاثر لينا على لونتربريز. également هاد لي فورس كيخليونا انه نديرو ديكريغ لو ماكرو انفيرونمون. كنعرفو داك لونفيرونمون اكسترن او نيفو ماكرو permet de comprendre l'impact futur des facteurs environnementaux. يعني كنعرفو داك التأثير ديال دوك لي فاكتور على لونتربريز، سواء d'une manière لا ديريكت او انديريكت. اللي هاد التأثير كما ديجا كنقول راه لونتربريز ما كتقدرش تحكم فيه، يكون مفروض عليها. ديجا هاد الموديل بيستيل شرحت لكم كل لتر كتعني، ولكن غادي نعطيكم بليس دانفورماسيون. بالنسبه للبوليتيك كيكون فيها ريسك بوليتيك، شونجمون بوليتيك، ريغولاسيون او ديريغولاسيون، لي شونجمون دي لوا دو تاكس، ريغولاسيون امبو اكسبور، بوليتيك مونيتير اي فيسكال. يعني هنا كنهتموا داكشي اللي عنده العلاقه بالسياسه، سواء ليطا بدلات واحد لو تو دامبو، مثلا دارت واحد ليكزونيراسيون، عفات دي زونتربريز مثلا من الضرائب واحد المده، رجعت عاوتاني الضريبه. المهم هادو كاملين عندهم العلاقه تصدير الصادرات والواردات حتى هما كلهم داكشي اللي كنصدروا داكشي اللي كنوردوا، يعني اي حاجه عندها العلاقه، ولا المونيتير حتى هو شي حاجه عندها العلاقه بالفيسكاليتي. هادو كاملين كاينه في الموديل بوليتيك.
بالنسبة للإيكونوميك عندها العلاقة بالتو دانفلاسيون، واش تزادوا لي بري، واش دار لا هوس دي بري، تزادت ولا نقصت. لو تو دانتيغي يعني شحال لو تو دانتيغي، الا مثلا الناس بغاو ياخذوا كريديات شحال هو لو تو دانتيغي. لو تو دو شونج يعني كيف شحال هو لو تو باش غادي يكون دوفي. بالنسبة لا بوليتيك بيجيتير حتى هي شناهي ديك لا بوليتيك، واش هي عندها واحد التأثير هاد العام. مثلا راه كتختلف لا بوليتيك بيدجيتير ديال هاد العام على لا بوليتيك بيدجيتير ديال العام الاخر، حيتاش سا ديبون داك لو بيدجي ديال ليطا، واش لي غوسيت كبر من لي ديبونس، واش لي ديبونس كبر من لي غوسيت. راه هادو كاملين كيأثروا على لا سيتوياسيون ديال ليطا ولا سيتوياسيون ديال لونتربريز اون رونفونش. بالنسبه للسوسيتال كنهتموا بداك لو ستيل ديال لونتربريز، لو ستيل دو في ديالها، لا كونفيونس هي في لونفيرونمون. كنهتموا بلا فالور اي الكروازونس هيستوريك، وكنهتموا بلا ديموغرافي يعني داك لا زون فاش كاينه ديك الانتربريز ولي غولاسيون سوسيال ديالها مع دوطخ سيكتور. وسي عندنا تكنولوجيك يعني كنشوفوا هادوك لي ديبونس اون ريشيرش اي ديفلوبمون ديال ليطا، كنشوفوا لي ديبونس ديال لاندستري، وكنشوفوا ايغالمون لا بوليتيك دو برودكسيون دي بروفي. يعني داك الدرجه باش ليطا كتحمي لينا هادوك البراءات الاختراع اللي كيكونوا ولا دوك لي برودوي اللي تكرياو جداد. يعني هادشي كامل داخل في لا تكنولوجي. والسي هنا غادي نزيد ديجا قلتها ولكن الا عاودتها راه فاش كنعاود كتسمعوا كتذكروا وكتستافدوا اكثر. لو تو دابسوليسونس يعني كنشوف داك لو دوغري ديال لا تكنولوجي بشحال كيتطور باش انا نكون غاده معاه. واخا ما نقدرش نوصل لا تكنولوجي لحد ديالها 100%، ولكن نبقى غاده معاها باش لي زونتربريز الاخرين ما يفوتونيش. هنا انفيرومونتال كندويو على الغوسيكلاج، كندويو على البنيه ديال داك الترونسبور، واش عندنا داك الترونسبور اللي هو قاد ولا لا. وكنشوفوا داك الماناجمنت دي ديشي، واش كنعاودوا نستعملوا دوك لي ديشي ولا لا. كنشوفوا البوليسيون دو لا يعني كنشوفوا داك التلوث ديال الهواء، وحتى هو راه عامل من العوامل اللي كيأثروا سلبا على لي زونتربريز. يعني الفو فير فاس لهاد خص لي زونتربريز يحاولوا مثلا ديك البلاصه اللي غادي داك اللوكاليزاسيون ديالهم يختاروه عن ايتود. يعني ماشي انا ندير واحد نمشي عندي مثلا اونتربريز مثلا غادي ندير قهوه ونمشي نديرها في بلاصه اللي فيها الدخان، وهذا راه ما غاديش يجيو عندي الناس وما غادي تخنقوا غير بالريحه وداك الشيء. يعني خصني نفكر ندير واحد ليتود قبل ما نقاد هذيك لا زون فاش غادي نكريي l'entreprise ديالي ولا البي ام او ديالي ولا التي بي او quel que soit le type d'entreprise. après dernièrement عندنا في بيستيل هو ليغال كنشوفوا كاع دوك القوانين اللي عندهم العلاقه بالمونوبول، القوانين اللي عندهم العلاقه بالحمايه ديال لونفيرونمون، وعندهم العلاقه بالدغوا دو ترافاي ايغالمون. غنشوفوا دابا تاني اناليز اللي هو ميزو انفيرونمون، اللي كيتسمى لاناليز دو ميزو انفيرونمون، اللي كنستعملوا فيه لو موديل دي 5 فورس بلس 1 دو ميكايل بورتر، واللي كتسمى aussi l'analyse de l'environnement sectoriel. L'ensemble des acteurs كيكون فيها l'individu, l'entreprise ou l'organisation، وكيكونوا les acteurs و les facteurs également. les facteurs كيكونوا économiques و techniques اللي كيكون عندهم واحد التأثير على الأرباح أو على النتائج ديال لونتربريز. également النتائج ديال لي كونكورون حتى هما، حيتاش كنديروا المقارنه بيننا وبين لي كونكورون بين la concurrence. Comment à un groupe de producteurs et ils contribuent à leur réussite et leurs difficultés. Comment focalise sur les facteurs et les conditions qui influencent la profitabilité des entreprises dans une industrie. يعني كنشوفوا هادوك العوامل اللي كيأثروا لنا على الربحية ديال لونتربريز في واحد الاندستري معينة ولا واحد البرونش اللي هو معين. بالنسبة للاناليز سيكتوريال كما قلت كنستعملوا لي 5 فورس بلس 1 دو مايكل بورتر ولا ميكايل بورتر، فيهم 5. يعني اول حاجه كناناليزيو لي فورنيسور، كنشوفوا البوفوار نيغوسياسيون فورنيسور.
من بعد كناناليزيو لي كليون ولا لي ديستريبيوتور، كنشوفوا لو بوفوار دو نيغوسياسيون كليون، كنشوفوا لانتونسيتي كونكورونسيال يعني لي كونكورون ديريكت، وكنشوفوا لي زونطرون بوتونسيال يعني الناس اللي غادي يدخلوا للمارشي ولا اللي غادي يجيو يدخلوا لديك لاندستري. من بعد كنشوفوا لي برودوي دو سوبستيتيسيون اللي كيكونوا فيه عموما لي كونكورونس اللي هما انديريكت، اللي كيقلدوا لو برودوي ديالنا او لا اللي كيتعوض بهم لو برودوي ديالنا. مثلا نعطيكم اكزومبل، انا كنصنع الماء، ياك مثلا انا كندير الماء، ندير لي بوتاي ديال لو. une autre entreprise كدير العصير. مثلا انا واحد اخر جا مثلا هو بغى يشري الماء، لقاني انا ما كاينش واحد اخر كيدير العصير حداه، غادي يشري العصير، يعني ان برودوي اللي كيعوض البرودوي ديالي بحال هكا. بالنسبة لو بوفوار دو كليون او دو ديستريبيتور، كما كنعرفوا الهدف الرئيسي ديال الزبناء هو انه ينقصوا من لو بري، بغاو الكاليتي او لو بري هابط، كلنا كنبغيو الكاليتي او لو بري يكون هابط. داكشي علاش لونتربريز هنا كتحاول دير هاد الاناليز باش تنيغوسيي مع لو كليون، ما تخسر هي ياك ولا يضيع الكليون. في هذه الحاله باش انه يكون عندنا لو بوفوار دو نيغوسياسيون، يعني لونتربريز يكون عندها لو بوفوار على لو كليون ديالها، خاص ديما ديفلوبي في لو برودوي ديالها. يعني ما يمكنش انا عندي واحد لي كليون اللي انا كنصنع لهم واحد لو برودوي اكس اللي ما كنديفلوبي فيه نهائيا، وكيصنعوا راه ليميتاسيون راه كاينه في المارشي. يعني التقليد راه دارج في المارشي وشي حاجه اللي معروفه، راه الا ما كنطورش في البرودوي ديالي راه غادي يديروا واحد اخر بحالي، ولي كليون غيمشيو عنده وممكن يهبط في لو بري حيت كيستعمل دي استراتيجي اللي هما دو بري با. وانا كنضيع في هذه الحاله، كنخسر لي كليون ديالي. داكشي علاش الا بغيت نربحهم خصني ديما نبدل في المنتوج ديالي، نبدل او نيفو ديال لومبالاج ديالو، نزيد فيه دي تكنيك، نعطي دي بروموسيون لي كليون، نعطيهم دي ريكومبونس، يعني نحاول لو ماكسيموم بوسيبل اني نفيديليزي داك لو كليون باش يبقى وفي لونتربريز. اما في الحاله الى لو برودوي ديالي ما كنبدل فيه والو، في هذه الحاله راه لو بوفوار كيكون عند لو كليون، حيت كيقول لي ما بغيتيش تنقص ليا في الثمن، صافي انا غادي نمشي عند اون اوتر سوسيتي اون اوتر اونتربريز باردون، وغادي تنقص ليا وغادير معايا ثمن احسن من لونتربريز ديالكم. نفس الشيء بالنسبه للبوفوار دو نيغوسياسيون فورنيسور. اون طونك انا كليون في هذه الحاله خاصني ديما en tant que entreprise client لواحد الفورنيسور بغيت ناخد عنده دي برودوي اكس، خصني ما نديرش واحد الفورنيسور صافي نقول غادي نكتفي بواحد الفورنيسور ناخد عنده ديما، حيتاش في هذه الحاله غنولي على ميرسي ديالو، يعني غادي نولي بحال الا هو اللي كاين. فاش غادي نمشي عنده غنقول ليه نقص ليا في الثمن غيقول لي لا، وفاش ما غيبغيش ينقص ليا في الثمن ما غاديش نقدر نمشي عند واحد اخر، حيتاش هو مثلا اللي كيجيب ليا داك لي برودوي داك لي ماشيير بروميير اللي انا بغيتهم ياك. داكشي علاش خص لونتربريز ديما يكون عندها بزاف ديال لي فورنيسور باش يكون عندها هي البوفوار. سينون في هذه الحاله الا كان عندها غير واحد الفورنيسور، راه في هذه الحاله كما قلت راه غيكون هذاك لو فورنيسور هو المسيطر، غيكون عنده هو لو بوفوار على لونتربريز، ديما غادي ينيغوسي معها وغادي يعطيها لي برودوي بواحد الثمن اللي هو هابط، والسير غادي يكون عنده واحد السلطه. بالنسبه للموناس دو سوبستيتوت كما قلت واحد البرودوي، واحد الشركه كتصنع دي برودوي اللي يستبدلوا ليا كيساتيسفيو واحد البارتي ديال البوزوان من البرودوي برينسيبال ديالي. داكشي علاش باش انني نيفيتي هاد لي زونتربريز خاص اني لو ماكسيموم بوسيبل نحاول دوك لي كليون ديالي نفيديليزيهم، يعني واخا مثلا ما لقاوش لو برودوي ديالي يصبروا حتى نجيبوا لهم مثلا، يعني ضروري خاصني نلعب على لي زيموسيون ديال هذوك لي كليون باش ما يمشيوش لي برودوي ديال لي كونكورون اللي هما كيتعتبروا انديريكت اللي كيعوضوا لو برودوي برينسيبال ديالي. وسي عندنا مناس دي زونطرون بوتونسييل، يعني ممكن انا في المارشي راه ماشي المارشي محبوس، يعني انا دخلت ليه ودخلوا ليه مثلا 10 شركات كيسدوه، نو راه اي شركه ممكن دار في هاد اللحظه تدخل المارشي. داكشي علاش شنو هو الحل؟ هو انه يكونوا عندنا لي زونطرون، هادوك لي زونطرون يكونوا كوتو، يعني لونتربريز الا كانت في واحد المارشي خاص تكون عندها واحد لابار د مارشي اللي هي كبيره، وتكون عندها واحد لا فالور، يكونوا عندها داك لي فاكتور
دونطرون يكون عندها لو كو دانفستيسمون طالع ويكون عندها دوك لي زونطرون ولا داك الكرواسونس إلفي باش فاش تدخل واحد لونتربريز اخرى ما تقدرش توصل لداك النيفو ويكون عندها واحد لو تو دو ديفلوبمون اللي هو كبير بزاف. هنا هادو كلهم مهمين باش انه هادوك لي زونطرون بوتونسييل ما يدخلوش للمارشي ويستوليو عليه. بالنسبة للانتنسيتي كونكورونسيال او الريفاليتي انتر لي كونكورون اكزيستون اللي كيكونوا ديريكت، هنا كل ما كانت عندنا لانتنسيتي كونكورونسيال كبيره كل ما كان عندنا بزاف ديال لي كونكورون في هذه الحاله راه لاتراكتيفيتي كتهبط. يعني انا ما كنوليش نربح بزاف، كل ما كثروا المنافسين كتولي انا ما كنربحش، والعكس. يعني كل ما كانت لانتنسيتي كونكورونسيال هابطه كل ما كانت عندنا لاتراكتيفيتي او البروفيتابيليتي إلفي. وهنا غادي نزيد واحد الحاجه سيكو فاش كنكونوا حنا منافسين مباشرين راه كنصنعوا واحد البرودوي اللي هو بحال بحال. داكشي علاش باش انه نتجنبوا لا غير دي بري، منافسه بيناتنا او نيفو دي بري، خاصنا ولا الحرب اللي كتسمى الحرب ديال الاثمنه خاصنا نبدلو في البرودوي ديالنا. يعني كل واحد يبدل شي حاجه في البرودوي ديالو باش كومسا ايفيتيو لا غير دي بري. سينو فاش كنديروا واحد البرودوي اللي هو ستاندار في هذه الحاله راه كيكون عندنا المنافسه اللي هي شرسه اوسي اللي كتسمى لا كونكورونس اشارني، او لا ايغالمون كتكون عندنا واحد لا غير دي بري اللي هي كبيره بزاف. يعني كتكون حرب في الاثمنه. جوسكا لا غنكون دويت لكم على 5 فورس ديال ميكايل بورتر اللي هما l'intensité concurrentielle, les nouveaux entrants, pouvoir négociation client et fournisseur، و دويت لكم على لي برودوي دو سبستيتيسيون. هادو هما 5. داك بليس هي ليطا، يعني الدوله حتى هي كيكونوا عندها دي لوا و دا ريغلومون اللي كي اكزerسيو لنا واحد لانفلونس اللي كي اكزerسيو لنا لانفلونس اللي كتكون سوا ديريكت و انديريكت على لونتربريز. يعني ممكن ليطا تحط واحد لا لوا اليوم اللي غتاثر على لي زونتربريز. داكشي علاش حتى هي كتعتبر بارمي لي فورس ديال ميكايل بورتر بليس داك بليس هو ليطا. و parmi هادوك لي رول ديال هاد لو بوفوار كيكون عندنا بوفوار ريغولاسيون، ليتا كليون دومينونت، ليتا كونكورون، ليتا prescripteur et rassembleur، l'état bailleur de fonds، و كيكون عندنا لو رول بوليتيك. يعني كيكونوا عندنا بليزيور لوا اللي كتحطهم دي ريغلومون اللي كيأثروا لنا على لونتربريز. غادي نتوقف لكم هنا في هاد لا فيديو، غنكونوا شفنا لي زاناليز بجوج، وان شاء الله في لا فيديو بروشين يعني غتكون ليبيزود 3 غادي نشرح لكم l'analyse de l'offre et de la demande وغادي نكمل لكم les autres types d'analyse. J'espère que vous avez aimé la vidéo. إلا استفدتوا ما تنساوش تضغطوا على زر اللايك، également تشتركوا في القناة حيتاش لا بليبار ديالكم كيشوف لا فيديو كيستافد ولكن ما كيشاركش. à la prochaine.